صباح الخير. دابا كنفطروا. هيا بشرى ما هيا هبه. واليوم غيكون نهار شقي. Guys، شوفوا شكون جا عندنا. المهم حنا دابا غادي ل piscine. كنا في هاد ال piscine اللي هنا وكاين فيه غير الدراري الصغار، داكشي علاش غادي نمشيو piscine اخر. Hi، say hi. من اخر مرة شفتونا، صراحة سمحوا لي ما كنصورش لكم بزاف، ولكن انا راه في الاول ال vlog قلت لكم باللي انا فاش كنجي المحمدية كنبغي ن profiter maximum، so داكشي علاش ما كنصورش بزاف. من اخر مرة شفتونا مشينا la piscine، بعد فاش شفتونا في الطوموبيل كنا غاديين للماكدو حيت جاني المدير الجوع، وهذاك يحيى ولد خال زكريا، المهم ولد عمي زكريا. هنا اغلبية ديال الناس اللي غتشوفوهم فهما عائلة زكريا، حيتاش هنايا كيسكنوا، فالمهم كنتلاقاو مع ولاد عمام وبنات خوال. اصلا زكريا ورثناه، عائلته ورثناها. انتم شوفوا دابا. المهم جانا الجوع، جانا الجوع. لا لا لا، السكر ما كيخلوناش ندخلوا باقي لحد الان، ما كيخلوناش ندخلوا. لا لا، انت غتشوف. حيت هما في des résidences مختلفين. دار دارنا ما. هما ماشي، هما كاينين في des résidences مختلفين. واو، شوفي من تما داك الدار تبان زوينه. اخر مرة شنو مشينا دوشنا، شوفوا راه شعرنا باقي فازق. شوفوا ها هو شعري دابا غينشف قدامكم وغتشوفوا كيفاش غيخرج، حيت شفت واحد البنت في commentaire البارح قالت لي علاش كتكذبي انت مصايبه شعرك وكتقولي لنا احكا لا شعري ما مصايبش وما يمكنش زعما يكون healthy بحال هكا وانت يلاه صبغتيه. راه يمكن انا بصح شعري هي ماشي كاع شعري، راه اي شعر كيف ما كان واخا يكون رطب تمشي ديري ليه الصفر، غتمشي décaper، غادي يتحرق. راه c'est normal، راك تقدري تصلحيه. فداكشي اللي انا درت، مشيت درت داك ال soin ديال، ماشي soin، المهم هذاك الشيء اللي وريتكم بلي شريت درتو وكنتهلا فيه، وما كنهبط ال piscine البحر حتى كندهنو مزيان. après-shampoing كنخليه في شعري بزاف. هذا راه ماشي مغربي، هذا راه طالياني هاد الدريه. المهم حنا جينا ناكلو دابا. شنو هو غناكلو؟ الدراري اللي غادي يختاروا، غنديرو challenge. في الجوع هذا. ناكلو حولي ولا انا كنت جالسة هنا راسي في البحر كنشوف البحر، وهي تجي عندي هاد البنيته هادي. ايا عرفتو هاد البنت اول مرة جيت المحمدية كانت هي وماما، وجات سلمت علينا. après الغد لي عاوتاني سلمت علينا، قالت لي انا غادي نمشي صافي bye bye. ودابا عاود كبقيتها. Notre voisine en fait, هذيك اللي كانت تلاقات مع أهلي. Oui, mais après le dernier jour جيتي Ouais, عندي c'était قلتي لي دابا عاود تلاقيت معاها عاوتاني. Elle est trop belle والله، فنه فنه. Hi Angel، hi guys، morning. حكمنا على هبه، لعبنا كارطو، حكمنا على هبه. لا. يلا هبه. مو oui مو. يلا. لا، quatre pattes، quatre pattes، oui مو. فين مو؟ ما كنسمعوهاش، لا. لا، بحال غادي نقولي مو. غوتي. واي بباسنا. دينا الباب، الا ما درتهاش ما غندخل. او قولي مو، قولي مو مو. خدامة تضحك معاك. لا، ما خداماش تضحك معاك، ما تدخليش. يلا غني لينا. شو باش نغني لكم؟ شي حاجة هكا طربيه، طرب. طرب، ما ندير ما الطرب. قولي لي بغيتي، قولي لي دابا قبل ما نبدا، قولي لي. شخبط شخبط. يلي بعنادك راضي يقول علاش ادفعنا زيد فلاني. إيه، شوفوا شحال طول منا زدتي طواليتي. شوف كيوريونا بلاصة اللحم. Guys، ماما جات، مبقيناش غناكلو في الزنقه، تولي طيب لينا. فدابا سخرتني انا وزكريا السخه. Oui، دابا حنا ناخذ اللحم وداك الشيء. واو، هادشي زوين. لا، قول بسم الله زكريا، قول. سير. اي خديتي شي بطاطا، خديتي هادي ها؟ هذه ديال بيضة زوينة ديال الفريت هادي ديال الطاجين. هاي الفريت. هي ديال الفريت. هذه ديال القليع، ها هي ديال الحمر. وهادي ديال الطاجين. ويلي ويلي، ما ولينا لا فائتنا. انا يا اصلا انا عارفه راسي ما عنديش مع هادشي. صون. شحال. عافاكم، شوف شوف شوف، هادشي كامل غنهزو انا وهذا وغندوه. زكريا الحلم ديالو يخدم. Hi angel، مرحبا بكم في نهار جديد من التسافيره ديالي. واقيلا probably هاد الفيديو غيجي فيه جوج فيديوهات حيت غيجي طويل. انا مازال جالسة هنا، يلاه جات ماما، قلت لكم غادي تجي وهي جات اليوم. خدينا دار اخرى حيت الدار الاخرى خرجنا منها، حيت اصلا كنا درنا غير 3 jours. غنوريها لكم دغيا دغيا. دابا كاينه فيها ماما، ما نقدرش نصور لكم ماما ولا شي، خاصها تكون دايرة الزيف، فهمتوا؟ بلي ما نقدرش نصورها حتى هي ما بغاتش، ولكن خص ما يمكنش نصورها غير حيتاش هي دايرة الزيف، و كتبقى نقول ماما كل مرة ديري زيف كاجيباني معايا. كنبغي نبان بوحدي في هاد la chaîne باش تبقاو تبغوني بوحدي، ما تبغوا حتى شي واحد اخر من غيري. واخا هذيك عندها la chaîne ديالها، بغيو في la chaîne ديالها، ماشي في la chaîne ديالي. دير la chaîne ديالي انا، خصكم تبغوني انا حيت انا كنبغيكم. هذا الماريو، حمقتني في هذه المرايه. هنا كاين البالكون وهنا هاي ما كاينش ماما مزيان باش نصور لكم مزيان. هنا من البالكون كاين هاد البيت، كتخرجوا من هنا كتجيو لهنا. هنا كاين التلفازه، كاين fauteuil. المهم انا غنعس هنايا. الله جات ماما وخالتي. باقي الروينه هنايا غادي تجمع. وهنا كاين المراح. هذه كنزه. كنزه، ما كاينش piscine اليوم ياك؟ وشي وفين كنتي؟ هنا كاين زكريا، هنا الطواليت وهذه الكوزينه. ما قدرتش نصور لكم الكوزينة مزيان حيت ما كرهتش نجلس ندوي معاكم، توحشكم لكم. ما قدرتش نصور لكم الكوزينة مزيان حيت فيها ماما وخالتي ما دايرينش الزيف. انا دابا شوفوا، جابتو ليا ماما واخيرا غادي نجلس نمونطي لكم. دابا غنجلس نمونطي. ما تنساوش ديروا like، subscribe، تخليو بزاف ديال les commentaires زوينين. كنبغيكم بزاف بزاف بزاف. الناس اللي كيبغيوني، الناس اللي ما كيبغيونيش، انا ما كنبغيكمش. مبروك عواشركم. اليوم البارح عيشوره. على حبي. قول لهم ماما مبروك عواشركم. مبروك عواشركم، باش ما تمنيتو الصحة والسلامة وطول العمر والنجاح في الحياة ديالكم. Ça va. وتعاو معايا تشافي لي رجيل. ها والله الا كيدعاو معاك، وحق الله. قلت لهم واحد الفيديو، قلت لهم ماما مهرسه. شوف انا نوريكم دابا. الحمد لله ماما، ياك؟ آه شوية، ولكن باقي كضرني. ودعوا معايا بالشفاء يا ربي. حتى بابا دعاو حتى مع بابا. بابا حيد الحديد من ايديه بابا، وماما باقا شوية موعته من يدها. حتى بابا باقي موعت، ولكن الحمد لله. امين. الله يشافي لكم والديكم، الله يخليهم لكم وتهلاو فيهم كيما مهليه فيا انا اكرام، الله يرضي عليها. ما تصريش. شوفوا انا خرجت انا وماما اليوم ناكلو السوشي. سوشي جاك، السوشي. ما سوشي. جاك السوشي زوين. Surtout la soupe فن. La soupe عجبت ماما la soupe. كاينه انا وماما وهي كنزه وهبه، خرجنا entre famille. ما كنصورش لكم بزاف حيت راه ما عندي ما نصور، زعما نفس la routine. كاينه البيت ديال البحر، كنفيق معاش كنفيق ماما؟ قولي لهم. ماما كتكذبي، ديما عندك ثلاث. كنفيق مع الوحدة ولا الجوج. وحده ولا جوج، وكتبقى في بلاصة في الناموسيه، ما تفيق ما تنوض من الناموسيه حتى 3 ولا 4 مع العصر، كتصلي العصر. Hi angels، hi again. انا ال vlog هنا. Malheureusement تقدروا تحسوا بهذا ال vlog جا بحال غير لقطات من التسافيره، حيت بصح كيف ما قلت لكم كنت بغيت ن profiter. هذه اول حاجه. ثاني حاجه، ما كملتش لكم كلشي، كان باقي واحد 4 ايام ما صورتهاش.